سألتونا هواية عبر ال social media منو نور متي، واحنا حبينا نتحفظ على هاي الإجابة إلى أن نقدر نستدرج ضيوفنا لهذا اليوم إلى بابلون TV، واللي يدق الباب أكيد راح يتلقى الجواب. كلامي هذا مو معناه أنه احنا متخاصمين، لكن احنا بمحبتكم مجتمعين. أرحب بكم أجمل ترحيب أحبة المشاهدين وحلقة جديدة من برنامج بابل شات. اليوم الحلقة مميزة جدا جدا بوجود ضيوف كرام خفيفي الظل اللي هم أيمن حميد وثائر شعيب، راح يكونون ويانا بفقرة بابل شات، وأيضا راح يكونون ويانا بفقرة طبيخ time ويا الشيف أنمار. لكن بالبداية خلونا نعرف عرفوا منو نور متي. راح نبلش وياكم بالبيني وبينك، تابعونا. والله حاولت، انا حاولت. لا اعرف والله، لا انا ما اعرف، يعني انا لا اعرف كان قلت لك، بس والله ما اعرف. حرامي حرامي حرامي. ثائر ثائر ثائر، ما دا اعرفه والله، والله ما دا اعرفه. اعرف، حاول بس ركز. حاولت والله، والله ما دا اعرفه. اجيب لك قهوة؟ ما اريد قهوة حتى تصحصح. ما اريد اصحصح. زين ركز. ما اركز، ما عرفته والله، ما عرفته، ما اعرفه. تعال وياي. ما وين اروح؟ لازم نعرفه اليوم. امشي. شلون ندور على واحد ما يعرفه؟ انت تروح تدور بهذا الاتجاه وانا اروح ادور بهذا الاتجاه، okay؟ Okay. غلط، انت تروح تدور بهذا الاتجاه وانا اروح ادور بهذا الاتجاه، okay؟ Okay. تعال تعال تعال، احنا شلون ندور على واحد من عرفه؟ صحيح، يلا. Salamat sa presidente namin ngayon kasi لا natulungan niya kami. لو سمحت بس تعرف من بالصورة؟ لا والله. نور متي اسمه. يشتغل بقناة بيبيلون. Sa lahat ng ginagawa namin, ewan ko. نور متي يشتغل بقناة بيبيلون. Daming kritiko na umano sa kanya. قناة بيبيلون. يقول لك ما يعرفه. انت لا تعيط، حاول تعرفه. بس بقى ركز عليه. Sobrang galing niya. Sobrang galing niya tapos hindi man siya. لا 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 ابو شباب بس حاول تعرفه. بس انتبه على الصورة. بس بقى انت لازم تركز، ماني لازم اعرفه. اسمه نور متي. ما بعرفه، ما بعرفه، ما يعرفه، يقول لك ما يعرفه. لا لا حجي حجي بس ركز وياي. نور متي صديق، هذا نور متي ما يعرف، يشتغل بقناة بيبيلون. ما يعرف. شوف هو عنده يشتغل بقناة، عنده ما يعرف، عنده برنامج. صديق والله ما يعرف. صديق بس اسمع، ما يعرف. يقول لك ما اعرف، يقول لك ما اعرف شنو. نور متي، نور متي، نور متي، حاول. لحظة خل اصعد. اليوم اللي يعرفه. عم اقول لك ما بعرفه. انخطفنا، انخطفنا. حجي تعرفه ولا لا؟ Hindi ko alam. Hindi ko alam. Okay. Hindi ko alam. Okay okay خلاص okay. احنا هواي دورنا عن نور متي، بدنا نحاول نعرف من هو، تقدرون تساعدونا؟ احنا هنا بمركز البحث عن نور متي، هواية سوينا بحوثات على هالموضوع. عرفتوا؟ لا بس سوينا البحوثات. يشتغل بهاي القناة، حاول تعرفه عاد ابو سيدك. لا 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 ما يجوز، استغفر الله. حاول تعرفه، فكر. ما دا اعرفه. اي فكر. انا ما اعرفه. يشتغل بهاي القناة. ما اعرفه. تعال. ما اريد. وين ما اعرفه، ما اعرفه. عندكم هنا الاعلامي يشتغل بقناه. ما اعرفه والله. انتم قناة بيبيلون؟ ما اعرفه والله. شوف بقى هو بقى يشتغل ما اعرفه شباب. زين بس اسمح لي اعطيني ما اعرفه والله. بس اعطيني مجال. ما اعرفه. بس سؤال، بس اسمع، ممكن سؤال؟ ما اعرفه والله اخوي. افهمك، بس افهمك انا ما اعرفه شباب. احنا بصراحة رحنا لكل مكان، رحنا حتى القناة بيبيلون، سالنا الموظفين مالتهم عن نور متي وما حد يعرفه. ممكن تقول لنا منو نور متي؟ ما اعرفه. زين شو اسمك؟ انا نور متي. منو نور متي؟ ما اعرفه. انت منو؟ انا نور متي. منو؟ حاول حاول. قلت لك حاول، ما اقول لك ما اعرفه، كافي اقول لك ما اعرفه. زين ما تعرف. قلت لك ما اعرفه. انت شو اسمك؟ نور متي. منو نور متي؟ منو؟ لحظة، انتم شو تسوون هنا؟ قناة بيبيلون وجهت لنا دعوة. قصدك بابلون؟ لا بيبيلون. بابلون. بيبيلون. بابلون. بيبيلون. بابلون. بيبيلون. بابل. بيبي. بابل. بيبي. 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 بابل. بيبي. بيبي. انا كنت متاكد. بيبي هي بيبي. تعرف بيبي يعني انتم حتى انجليزي ما تعرف، حتى عربي ما تعرف، تعرف انت. منو؟ هلا شباب، welcome برنامج البيني وبينك الى قناة البابلون TV. قصده بيبيلون. قصده بيبيلون. هلا عندنا في الحلقة كلش حلوة، ضيف مالتي هاليوم دا يجون من افغانستان. Give a warm welcome to ايمان تفاحتين وتائر شعيب. انت منو؟ اكو ضيوف غيرنا احنا ولا شنو؟ ايش بيك استاذ؟ من ايمن تفاحتين؟ انتم what's your names؟ انا ايمن حميد. وانا ثائر شعيب. الله انت منو؟ بخير. انت منو؟ انا نور متي. منو نور متي؟ منو؟ برنامج بابلون TV. بيبيلون TV. مستحيل. بابلون. تفضل. زين، اول شيء انتم ليش جيتوا هنا؟ شو تريدون؟ ما كبوت مني. الو قناة بيبيلون، بلا زحمة دزونا مترجم خلينا نفتهم هذا ايش يقول. شكرا جزيلا. بلا زحمة هذا ما ادري، بلا زحمة اقول لك ما ادري ايش يقول. تفضل ابو. تفضل. ليش انتم جيتوا بالقناة البابلون؟ لماذا اتيتم الى قناة بابلون؟ احنا ما عندنا خلاف شخصي عكس ما انت او اي احد يتوقع، يعني انه احنا ما عندنا خلاف شخصي ويا القناة، او احنا وياك عندنا خلاف شخصي بصراحة. بس ويا القناة ما عندنا. عموما احنا مجرد نتشاقى، يعني انه لا اكثر ولا اقل، هي لا مسالة حقد ولا اكو اي من هاي الاشياء، بالعكس كلها ماخذيها بشقه وبروح رياضية، يعني تتشاقون ويانا يتشاقون، وصارت هالشيء عندنا بالبشير شو، يعني هواية تشاقينا ويا ناس وشرفونا كضيوف يعني بالبرنامج، موضوع طبيعي. زين واضح، هسه افتهمني اي نوعية. نعم، الناس انتم بتحكون بيهم او اي نوع من بال social media وبالبرنامج؟ في ال social media اكو نوعيتين من الناس احنا ننتقدهم او نتشاقى وياهم، ناس فنانين او اعلاميين او شخصيات عامة، هذول ما عندهم اي اذيه للامانة، يعني احنا بس مجرد نتشاقى وياهم لا اكثر ولا اقل. ايه مثل اني. لا طبعا انت عادي، عندنا مشكلة وياك. ف يعني قلت لك اكو ناس لا احنا ما نتشاقى وياهم، مثل عمو صباح، مثل خضير ابو العباس ابو الطيط، ومثل قال ابو الطيط. ايه continue. ما يخالف، ما تقاطعني. هذا برنامجي. لا تقاطعني. هذا برنامجي. لا تقاطعني. هذا برنامجي. It's my program. انت منو؟ نور متي. منو نور متي؟ كمل الجواب مالتك. ايه اكو ناس يعني مثل عمو صباح وخضير ابو العباس، يعني ابو الطيط، okay، وابو وسيم المعلم الناطق السابق باسم وزارة التربية، هذول احنا يعني ما كنا نتشاقى وياهم للامانة، يعني لا هذول عندهم خطابات طائفية، عندهم تحريض، عندهم الى اخره هواي اشياء يعني سيئه تطلع انه تطلع على التلفزيون. فاحنا كنا نحاول نحد من تصرفاتهم، اكو فرق، هو يعني مو اي واحد يطلع عندنا مادة بالبرنامج معناتها مسوي شيء غلط، لا عادي اكو ناس مجرد for fun يعني نتشاقى وياهم لا اكثر ولا اقل. زين انتم تعملون فرق بين هذول الاثنين، اي نوعية القناة التلفزيون انتم يعني ما تشاقون وياها؟ هسه اكيد البابلون TV يقول اي نوع. دقيقة، انت ما يحتاجك، اطلع منا. لا لحظة، ما يحتاج مترجم. نحتاجه. لا ما تحتاجه. بعدين نحتاجه. افتهمت بي؟ لا ما افتهمت. انت افتهمت بي؟ شنو افتهمت بي؟ اطلع. لم افهم انا ايضا. زين شكرا ريان، الله شكرا. هسه راح نحاول ندبرها. السؤال هو اي نوعية القناة التلفزيون انتم ما تشاقون وياهم، انه انتم حاكي حقيقي وياهم؟ الو القنوات. okay وصلت السؤال. هي مو بالقنوات بس، احنا للامانة اغلب القنوات العراقية حاليا يعني سياستها تسمح للاعلاميين مالتهم والناس اللي يطلعون انه يستعملون التحريض الطائفي، وبعضهم يستعملون اكثر من التحريض الطائفي. يعني مرة طلع هذا ابو الطيط طلع على قناة المسار، اللي هي تابعه لحزب الدعوه، تنظيم الداخل، كان يطلع على التلفزيون ويقول على طفل ما يتجاوز عمره 5 سنوات، يقول عنه هذا لازم نطمره بالتراب ولازم نقتله ولازم نقطعه على التلفزيون، okay؟ فمثل هيك قنوات، يعني اكيد ماكو مقارنة بين الناس اللي نتشاقى وياهم وبين الناس اللي لا نرزلهم، لان هيك خطاب ما يصير يطلع بالتلفزيون، هيك تحريض، هيك لهجه ما يصير تستعمل بالتلفزيون، لان هذا مجتمع دا يباع التلفزيون ودا يتعلم. ومثل ما صار ويا الناطق السابق باسم وزارة التربية اللي هو ابو وسيم المعلم، كان دائما يطلع ويستعمل لغة كراهية وتفريق ويسوي فتنة ويطعن باعراض محافظات كاملة بصورة تعميميه يعني، okay، ويتهمهم بانهم دواعش والى اخره. زين، بس شباب، انا بنسبة معلومات اللي عندي، أحمد بشير هو أكبر دفاعي الحرية بنسبة ال open mind، يعني هو ما يهم أنه ناس عنده غير رأي، فأنا متأكد ما راح يدز مثلا مسدسات أو مافيا على واحد لأنه عمل شوية شقة بالتلفزيون، مو؟ okay، هو يعمل هذا الشيء، غلطت. بس حقيقة شباب، أنا ما دا أخاف منكم، متأكد هاي كلها شاقة. خلي نقل شاقة، joking. احنا بدنا نتشاقى، لا تتشاقى ابو. خلي ننقل خصوصي حياتكم. ثائر، انت مختلط؟ مدرسه اني شنو؟ شنو مختلط؟ مختلط انت يعني؟ ماكو. واحد خذك، واحد خذك. نحتاج لا. مختلط. لا، قاموس قاموس. مختلط مو صح كلمة؟ ما قاموسه ماكو هيك. حتى بالقاموس مالتك ماكو هيك. انت منين تجيب الكلام ابو؟ مختلط يعني واحد عنده واحد اللخ. الو، ها اوقف اوقف، فهمت فهمت فهمت، يعني مرتبط. مرتبط؟ ثائر مرتبط؟ لا. عندك اولاد؟ لا. ما عندك اولاد؟ لا. عندك اولاد؟ okay، اثنين عندي. ها، من منو؟ مشيها. تخيل من زوجتي. يعني واحد هذا وجه عندك مزوجك؟ زين. مهضوم يا ابوش قلبي. كلش. كوميدي، إيه. المعلومات للشباب اعطوني على اساس انتم مشهورين، يعني عندكم جمهور هوايه، يعني معقول واحد مثلك عندك جمهور؟ استاذ، المعلومات فقط. انا اكو معجبات يكتبون نحط عليك نوتيلا وناكلك. اللي شنو يحطون بالثائر؟ الكاتشب الحار؟ ثائر، انت ليش ضعيف؟ انا اكل هواي بس ما اسمن. ها، يعني انت نوعية ياكل وتقعد بالحمام بنفس الوقت. من انت؟ لا والله صدق، من انت؟ والله انا شقه، من انت؟ بيني وبينك بابيلون TV. انا اعرف بابيلون TV بس ما اعرف منو انت. زين ثائر، انت تحب النوم؟ اي طبعا. زين، انت شنو تحب اكثر، النوم يعني ايمن؟ انت شلون تسالني هيك سؤال؟ يعني اكيد النوم. ايمن، انت ناجح، مو بالحياتك بس بالببجي، سمعت انت ace واحد ما اعرف شنو، يعني champion حقيقي هذا الشيء؟ اي حقيقي بصراحه. شوف، انا يعني الحمد لله والشكر طبعا والتوفيق من رب العالمين، انا ما نجحت بسهولة بالببجي، يعني كنت اضيع هواية وقت وبعدني دا اضيع هواية وقت، بس اكتشفت انه هسه هاي اخر فترة اكتشفت انه اني over دا اضيع وقت، بحيث انه خلاص اجى الوقت حتى اتخذ قرار مناسب. ها، يعني راح تعملها delete الببجي واخيرا؟ لا، راح اضيع وقت بعد، هذا قراري. تتخيل انا هم قراري هيك. اي، يعني هو الواحد لازم يخطط لازم. لمستقبله، اي يعني هو فد شيء، تعرف انت الحياة يعني هو هذا العمر انت لازم تشتغل به. okay، it's okay. انتم كتبينون عملتوا هواي غلطات بحياتكم، بس اعتقد سمعت ايمن انت عملت فد غلط كلش كبير بحياتك وقلت تريد تجي هنا بالاحلى برنامج وتريد تقول للشعب انه انت غلطت بهذا الشيء وتريد تقول عفوا، تفضل. تهجمت على المرأة بعدة أغاني، أو بمعنى أصح كنت أقبل شيء إلي بس ما أقبل غيري، كنت من جماعة ترضاها على أختك، هاي موجودة بالفيسبوك هسه. بس راح يوم، اجى يوم بديت انضج اكثر وبدت افكاري تتغير، صار عندي ايمان بالمساواة المطلقة بين الرجل والمرأة، يعني صرت افكر بطريقة ماكو شيء اسمه للولد عادي وللبنية ما يصير. لانها بنيه. بس فويا الايام اتغيرت، وقمت لما انشر افكاري مثلا بال social media، انزل post اتكلم به مثلا عن دعمي للمساواه، راسا راح تلقى واحد already يكتب لي: منو دا يحكي؟ نسيت انت شو تقول؟ انا لا، ما نسيت، انا دا احكي لك انه انا غلطت، okay، فتغيرت. بس رغم هذا انا ما يهمني شنو كنت، انا يهمني اليوم شنو صرت. شفت الاخطاء اللي بشخصيتي، غيرتها وما استمريت بها، وهذا اقل شيء. وصرت مؤمن بالمساواة المطلقة بين الرجل والمراه، ومؤمن بالحريات الشخصية للفرد، وفخور لاني قدرت اغير نفسي. wow، هذا يحتاج فد بيل. انت طلعت احترامي، ما عرفت. كم من نور. يعني انت محترم، احترامي محترم نفس الشيء. ثائر. اي. طبعا انا اعرف هذا كل شيء تمثيلية يمك، انه منو نور متي. انت رحت لكليه الفن بحياتك؟ أنا لا، ما رحت، ما درست فنون جميلة، بس قصدك فنون جميلة يعني؟ اي، فنون جميله. لا، ما درست، يعني عن طريق الموهبة وهيك. بس صراحة يعني انتم كلش talented، التمثيلين، الوجه مالتكم، الحركات مالتكم، يعني بصراحة انا اعتقد مكانكم بالهوليوود. تسلم. تشوفون فد يوم انتم تروحون فد يوم هناك؟ تسلم، وانا هوليوود؟ اشكرك طبعا. نتمنى لك التوفيق انت ايضا، ونتمنى نشوف برنامجك احسن برنامج بالعالم. ها، انت برايك راح اروح هيجي فوق؟ لا لا، احنا احسن برنامج بالعالم. بس حقيقة يعني انتم كلش talented، يعني خلينا ما نتقشمر، بس ما تفكرون تروحون هوليوود وتصيرون كبير هيجي؟ هوليوود، اركب تاكسي من جراج العلاوي يوصلني لوس انجلس، بس خاف ازدحامات هناك، اذا ازدحامات يختلف عليه وراح ياخذ 7000. لا، نبقى ويا احمد احسن، انا اقول نبقى ويا احمد احسن. اي نبقى يا احمد، لان ازدحامات بواشنطن. اكو فد فرق بين البرنامج وبرنامجكم. شنو هذا فرق؟ احنا عندنا لعبات. احنا هم عندنا لعبات. لعبات مالكم غير نوعية. شباب، جيبوا ال drinks هنا. اليوم لعبة اسمها wrong shot، يعني ال shot غلط. على فكرة، انجليزي مالتكم شلون هي؟ سيئه. سيئة. هم انت؟ سيئة؟ هم انت كنت تعمل سيئي؟ شنو هي؟ الانجليزي مالتك. يعني. يعني مثل العربية مالتك. okay. اي، بالضبط. راح تجرب اسال سؤال بالعربي حتى تفتهموني. زين، عندنا هنا سبعة drinks، نوعية ال drinks كلش بسيطة. انت تخذ الجواب صح، ما لازم تشرب هذا الشيء. ترى كنت فد شيء اكو غير نوعية بيها، بس لازم تشربها كلها. خلينا نبلش، مو مشكلة. شباب، بلش موسيقى. okay، انتم طبعا شكلكم مو عراقي بصراحة، انتم تقولون عراقيين بس ما اعرف. فعندي سؤال العراق، ان انت عراقي حقيقة، المفروض الجواب كلش بسيطة، مو؟ بس ني غلط، لازم تشرب واحد من هذولي. زين، سؤال اول، ايمن، اي سنة عراق خذت استقلال من عثمانيين؟ اي سنة العراق؟ خذت استقلال من عثمانيين. من العثمانيين؟ إيه. بالعشرينيات، ما اتذكر شو وقت. اعطيني سنة بالضبط. اعطيني القلاص انا، يصير أنا أختار؟ 1932. لا، انت والله اول. جت ببالي. اصبر، شنو هذا؟ لازم تغمض. هذا اسمه، تعال اقرا هنا، ما اعرف اقرا. مدخن، مدخن يمه. مدخن يمه. شلون طعمه؟ ثاني. حلو. ثائر. اريد مي. سؤال سهل. اقعد. مي، مي. شنو؟ ها، وين؟ كنت تموت؟ شوف قد نازوك هذول الاثنين. أي شوف والله قد نازوك. احنا ناسكيني والله. عبالهم. حبيبي، انا بزر نستل، اريد مي. يلا، سؤال ثاني لما يجون من الماي. ثائر، اي اصغر محافظة بالعراق؟ اي واحد هي؟ اصغر محافظة بالعراق. لك سهلة بس ما اعرفها. اي. لحظة لحظة، لا لا. اختار يا فوق فوق، اصغر محافظة، ثواني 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 ثواني. اصغر محافظة بالعراق، كلنا كبار. لحظة، احط لك شو اسمه. ليش؟ كركوك. غلط. بغداد، على اساس هذول اثنين عراقيين. اشرب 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 اشرب. يلا. اشرب. تعال فتق، قول اسمه. انت أول شيء. كم سؤال عندك؟ قول اسمه. لساني يمه، شنو هاي؟ لساني يمه، قول اللي هيجي، قول لساني يمه. لساني يمه. نور. اشرب حيل. نور، كم هاي شنو؟ سؤال؟ هاي شنو؟ حيل حيل. هذا خل. هيك shot. shot، يلا. نور، كم سؤال عندك؟ عندنا بعد شوية اللخ، لا تخاف. يعني كفن القلاصات؟ اي. أنا أعتقد كفي، إيه، راح لا أشرب. تخاف، اي. تعال ايمن. اول رئيس العراق شو اسمه؟ رئيس شنو؟ رئيس. الجمهورية؟ رئيس الجمهورية. عبد الكريم قاسم. صح. okay، ثائر، اي سنة عراق عملت قرار انه موطني هي national anthem؟ اصبر. اصبر، خريب، لا هذا. ثائر، راح اسالها مرة اللخ، اي سنة عراق عملت قرار انه national anthem موطني؟ اي سنة؟ يعني شو كنت سووا النشيد مو الوطني؟ سووا، خذوها قرار اي، انه رسمي. صار هو النشيد رسمي. الوطني، اي، الوطني موطني، صعب كلش. بالسبعينات. غلط، 2004، ما كان رسمي لهسه. مو احنا احداث. هذول كانوا يقولون عراقيين، ما اعرف من وين هذول جو اصلا. يلا خذ. سوداء علي ثائر، خطير. اي نور، كمل. okay، ايمن، ايمن، هاي مثل NyQuil، هاي مال المريض، تعرف شو اسمه كان هذا؟ ما ادري، بس ما شفت منه reaction سيء. هذا لوز يمه، والله برد لي اللي قبلها. ايمن. شنو الاسم الاكبر بحر بالعراق؟ العراق ما بها بحر، بها بحر النجف بها. lake، lake. بحيرة، بحيرة الحبانية. نهر، نهر. لا اله الا الله، شو تريد نور؟ نهر. شو تريد؟ نهر. شنو اكبر نهر؟ اكبر نهر، lake، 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 ماي ماي، اكو ماي. الفرات. مساحه. الفرات، شط العرب. مو نهر. لا، شنو سؤالك انت؟ اعطيني جواب واحد. شنو سؤالك؟ والله لا والله صدق، شنو سؤالك؟ lake، lake، مو ماي دا يمشي، اكبر lake. اكبر بحيرة. بحيره. الحبانية. حبانيه، غلط، اسمه ثرثر. مستحيل، لا يا رب. ثرثار، اي. ثرثار، ايه. يعني انت تحكي وراء احداث البصرة من صار جفاف لو؟ اسلم اسلم اخوي. ليمون اكو ويا؟ ثائر، ايش قد نفوس العراق هسه؟ 30 مليون، 38 مليون، او 42 مليون من هسه؟ انا بالنسبة لي الحمد لله هذا الابيض ما كنت لحظه. أشرب. هسه؟ 30 مليون. عرفت. مليون. عرف، 38. 38. بشرفك. صح. لا، راح اشربه انا. عبالك لا. جاوبت. ثائر، بنسبة انا التجارة ايمن. ما فرق بينكم اثنين. احنا اصلا ما نعرفك، بس يلا. زين، عفوا، ايمن تفاحتين، بالنسبة للتجارة، العراق تعمل تجارة من اي بلد اكثريا؟ ايران. غلط، تركيا. مستحيل. هذا شوية شكلها يعني تاجي. هذا مكتوب ينشرب لي. تعال قول اسمه، تعال قول اسمه. الابيض. ايه. الابيض. لا، قول الابيض يما. يعني مباح هو من يكون ابيض، يلا ما تصير تسموه بس ابيض. okay شباب، اعملوا صفقة عليهم، شبا شبا. هذا كان اخر سؤال. فرحتوا باللعبة؟ حرامات، هذا خله شربه، اعتبرني جاوبت جواب غلط. يلا انت خذ ثاني. لا لا. اعتقد انت احسن. okay، زين. انت هذا كلش طيب، ايه. اخذه. خلاص، كم منه؟ اخذه. لازم نكملها لانه انت غلطت هوايه. لا، فهاي لازم- شبعت خلاص. هذا شنو المشروب اللي لا، تحطه اياه؟ ذاك اول واحد. شو قال؟ حرق. ثائر، هو انت شرب اثنين، هو شرب ثلاثه، خطيه، فيلا احترم نفسك. لا. كنت تحترم نفسك. ما والله شرب ايش بيه. قدام الجمهور، والله الجمهور كمل عيب نور. يحبك. كمل، شكرا نور، شكرا مريض. يلا ايمن، بس باقي واحد، الله يخليك، يعني كمل اللعبه، لا والله تصير انا بصراحة طماعي. ما عندي مشكله، انا انسان احب التجارب. يلا، واحد، يعني اثنين، ثلاثه، إيه. حبيت اللعبة؟ لا، ما احبها. على الاقل وياها ليمونه. زين شباب، شكرا هواية جيتوا البرنامج، وانا كلش فرحان انه انتم عملتوا وقت علي، و يعني كلش شباب، hey hey، where'd you go؟ اعتقد دا يروحون يشوفون منو نور متي، يجوز راح يشوفوه هناك. Thank you so much for joining us. This is بيني وبينك on Babylon TV. Babylon مو Babylon.